مرحبا يا جماعة، عراسي حارتكم. أغنى رجل في العالم ومن أكبر الشركات العالم، وأنا برأيي الخاص رح يصير هو أكبر شركة، أكبر من تسلا حتى. راح اشترى 1.5 مليار دولار بيتكوين بالكاش ريزيرف تبعه. شغلة جدا فظيعة. رح أحكي هلأ شوي وبعدين بدي أفرجيكم الإعلان على ال 10K فايلينج مشان أشرح لكم شوي وأترجم لكم إيش عم بيصير. لسه ما دققت بالأمور أكثر من ذلك، بس بشكل عام المعنى من هذا العملية ضخم جدا جدا صراحة. لما أنت عم تحكي إني أنت كشركة عم تحط أنت البالانس تبعك على عم تشتري فيها بيتكوين، معناتها أنت عم تعطي قوة معنوية للبيتكوين. مثل ما هو حضرته كان عم بتفزلك وبيحكي على موضوع الدوجي كوين والدوج كوين، فالناس بتصدق للأسف، سواء فكرت ولا ما فكرت، سواء تعرف ولا ما بتعرف. ايلون ماسك له يعني قوة بحكيه. وللأسف الناس اللي على تيك توك كلهم عم يسألوني طب إيلون ماسك حط هيك معناتها هيك معناتها هيك. يعني الناس ما عندها دائما التفكير بحد ذاتها تقول إني لا يقوم هي مسخرة ولا، أو تعمل بحث عن ذلك بنفسها. فهي هي الفكرة. لما أنت عم تطلع على شخص إيش عم بيعمل بتقول أوكي بجوز أقلده، بس دائما لازم تنتبهوا مو إيش عم بيحكي، إيش عم بيعمل الشخص. أوكي، هو عم بيحكي عن الدوج كوين بس هو لأنه ما بيحسن يحكي عن البيتكوين. بس هو حكى إني هو عجبته الفكرة لما من فترة على كلب هاوس قال إني هو أدرك إني ما هي كذبة، إني هو أصبح هو من المدافعين عنها. بس ما بيحسن يحكي إني هو قبل ما يعمل الفايلينج إني هو فعلا شاري بيتكوين، ولذلك تأخرت هالأخبار لليوم. هلا إيش معناتها تسلا اشترت بيتكوين؟ معناتها ان الشركات التانية اللي كانت خايفة، خلينا نقول اشترت بيتكوين او ما اشترت بيتكوين. اذا اشترت بيتكوين كانت خايفة تحكي ان احنا حكينا على البيتكوين وما اعلنتها بشكل علني. هلا راح يقولوا ايه اوكي ماشي، لانه انت عم تقارن بالعظماء الكبار من ناحية الاقتصاد الامريكي. واحد منهم عم بقول ايه اغنى رجل في العالم، اغنى من جيف بيزوس، صار عم بقول لك ايه انا اشتريت. فالبقيه رح يصير عندهم حجه يقولوا ايه طب ايه هو ايلون ماسك هو اشترى. معلش معناتها ايش نحن ناقصنا، ليش نخاف نحن؟ الشغلة الثانية إذا كانوا الشركات اللي ما اشترت هلا كانت عم تقول طب نشتري ولا ما نشتري، رح يبدوا فورا يشتروا، وهذا رح يرفع سعر البيتكوين لأعلى العلالي. أنا حسيت في شيء عم بيصير خلال هالشهر، لأنه ما نقص البيتكوين مثلا عن السعر الواحد بتوقع، ما نقصت غير 30%، وهذا شيء غير طبيعي بالنسبة للبيتكوين. لما بينقص البيتكوين بينقص شيء 50-60%، فمعناتها في حدا عم بيشتري. بس السؤال مين عنده المجال يخلي البيتكوين يضل مرفوع شي 50 مليار دولار؟ جواب طلعت الشركات عملت عم تشتري. والفضل ما بيعود لإيلون ماسك، هو الحقيقة الفضل يعود إلى شخص اسمه مايكل سيلر من مايكرو استراتيجي. هذا فعلا يعني القائد بالموضوع. أول شركة كبيرة راح اشترى 400 مليون دولار، وبعدين اشترى 600 مليون دولار، وبعدين هلا قاعد عم بيشتري ب 10 مليون دولار بيتكوين. هلا ايمتى اشترى؟ تقريبا اذا ما كنت غلطان بالصيف، وكان اشترى بسعر 9000 ل 10000، وتاني مرة هي 400 مليون، تاني مرة اشترى بسعر 17 20 ألف تقريبا. فهو معدل اللي عنده تقريبا قرب 17 ألف دولار. فالزلمة هلا أنا عم بطلع ستوك تبعه كانت وصلانة تقريبا ل 930 اليوم، لأنه الشركة مايكرو استراتيجي هي واحدة من الشركات أنا نصحت فيها من شي شهر. عم بقول لكم اشتروا، هذا عارفين إيش عم بيعمل. آه يعني طبعا اعملوا دراستكم لحالكم كذا. بس لما اجى هي حط كل المصاري، هو عمل اكثر لسه من تسلا، حط كامل المصاري اللي عندهم بالبيتكوين. هلا تسلا حط 1.5 مليار وهو عنده 20 مليار، فهو فعليا 1 من 20 من كمية الكاش اللي عندهم. بس طبعا هنن عم بيستخدموا الكاش ليبنوا شيء، وككمية هو حط 1.5 مليار، يعني هداك حط فقط مليار، يعني شوي أكتر. بس هداك كان سباق أكتر، كان جدا عارفين إيش عم بيشتغل. فعمل هو هالأسبوع، وبدي أحكي عنها بصراحة لأنه فعلا مهمة، وعم بقراها أنا لأنه
خلاها بلاش للكل، بس عمل اجتماع قمة لكل السي اي اوز اللي كانوا مهتمين شلون يدخلوا بالبيتكوين كشركة، شو هي الجوفرننس، شو هي الكوربريت ستراتيجي، شو هي اللونج تيرم افكت وكذا، وحكى خطوة خطوة شلون لازم انت كشركة تحط بيتكوين على البالانس شيت تبعك من كتر ما هو مؤمن فيها. فلذلك راح احكي بفيديوهات قادمة عن هي المختصر، وبنفس الوقت يعني هو الرائد بهالموضوع. فهي هي الحكي اللي كنت احكيه. هلا بدي احول على التليفون واشرح لكم ال 10K ايش حيكي فيها. اوكي، على راسي حارتكم وبشوفكم بعد شوي. مرحبا يا جماعة. فاذا بدنا نحكي على ال 10K فايلينج. هلا بالمستقبل راح احكي انواع ال SEC فايلينجز وكل هالشغلات، بس اليوم مشان الموضوع نفسه بدي احكي عن ال 10K فايلينجز. هون بندخل عليها كل شيء تسلا انفستور ريليشنز ويب سايت، بندخل على البي دي اف وهون ننزل على الصفحة رقم 23. وهاي هي الجملة 24 سوري، هاي 3. ايوه. We hold and may acquire digital assets that may be subject to volatile markets, prices, impairment, and unique risks of loss. In January 2021, we updated our investment policy to provide us with more flexibility to further diversify and maximize return on our cash that is not required to maintain adequate operating liquidity. يعني عم بقول اني بشهر جانيوري قالوا اني نحن رح نشتري assets، يعني شغلات تانية، استثمارات اخرى ما هي العلاقة بالكاش، مشان تسمح لنا نحن نقعد يعني ما نقعد نحرق المصاري اللي عنا، وبنفس الوقت ما رح تأثر على الكمية اللازمة للoperating liquidity، يعني قديش بيلزمنا مصاري حتى نعمل العمل الكامل تبعنا. So as part of the policy which was duly approved by the audit committee and the board of directors، يعني وافقوا عليها board of directors مجلس الأمناء، we may invest a portion of cash in certain alternative reserve assets, including digital assets, gold bullion, gold exchange traded funds, and other assets as specified in the future. Thereafter, we invested an aggregate 1.5 billion in Bitcoin under this policy and may acquire and hold digital assets from time to time or a long term. Moreover, we expect to begin accepting Bitcoin as a form of payment for our products in our near future, subject to applicable laws and initially on a limited basis, which we may or may not liquidate upon receipt. يعني اني على هذا الاساس الحكي اللي حكيناه اني هنو راح يشتروا، حاليا اشتروا 1.5 مليار دولار من البيتكوين، وممكن يشتروا اي شيء تاني كريبتو كورنسيز او ديجيتال اسيتس، وممكن كمان يستخدموا يتقبلوا البيتكوين كمصدر للرزق وللدفع. اذا واحد مثلا عنده بيتكوينية بيروح يشتري فيها سيارة من سيارات تسلا، بيقبلوها كمصدر دفع. هي شغلة ضخمة جدا يا جماعة. هلا طبعا تابعين للحكومات وكل هالشغلات. هلا the prices of digital assets have been in the past and may continue to be highly volatile. بقول لكم عارفين راح تطلع وتنزل, including as a result of various associated risks and uncertainables. For example, the prevalence of such assets is a relatively recent trend, يعني لأنه عمره صغير. Long-term adoption by investors, consumers and businesses is moreover their lack of a physical form. كمان ما في عنده شيء ممسوك بإيده, وما بنعرف إذا الناس رح تستثمر فيها ولا لا. The reliance on technology for the creation, existence, and transactional validation and other decentralization may subject their integrity to the threat of malicious attacks and technological obsolescence. يعني إني ممكن كمان يتهكر, ممكن كمان إني الناس تدخل في طي النسيان لأنه ما تقبل فيها لأنه هي عبارة عن trend. Finally, the extent to which the securities laws or other regulations apply or may apply in the future, such as assets, is unclear and may change in the future. If we hold digital assets and their value decreases relative to our purchase price, our financial condition may be harmed. يعني عم بيقولوا إني ممكن يتأثر. طلعت لي كمان إشارة إني مارا صاير هذا السماء صارت 29. ممكن ينقص هي الاستثمار ونحن عارفانين, وهي هي الخطورات. هلا
Moreover, digital assets are currently considered indefinite-lived intangible assets under applicable accounting rules, meaning that they decrease in their fair value below our carrying value for such assets at any time subsequent to their acquisition will require us to recognize impairment charges, whereas we may make no upward revision for any market price release until a sale, which may adversely affect our operating results in any period in which such impairment occurs. يعني عم بيعرفوا اني راح يتأثر السعر، وهذا الشيء ممكن يأثر على هالاستثمار. من المختصر ما يعني فيها شوي شغلات هيك لها علاقة بالاكاونتينج اكثر، بس ما راح اقعد ادخل فيها هلا. There is no future guarantee that future gap will not require us to change the way we account for digital assets held by us. يعني إذا كان عندهم تأثير شي نهار مثلا بسبب البروفيتس تبعهم، ممكن هذا يأثر على قدرتهم على شراء أو إن يمسكوا الديجيتال asset، ممكن يبيعوه إذا لازم. Finally, as intangible assets without centralized issues or governing bodies, digital assets have been and may be in the future subject to security breaches, cyber attacks, or other malicious activities, as well as human errors and computer malfunctions that may result in the loss or destruction of private keys. يعني كمان ممكن يصير في مشكلة عدا عن موضوع الهاكينج وهالشغلات، ممكن ينسوا وما يحسنوا يدخلوا للمفاتيح تبعيتهم للمحفظات تبعيتهم. هي فعلا شغلة مزعجة، بس أكيد في لهم حلول بالنسبة للشركات أكثر من الناس العادية. It could result in partial or total misoperation or loss of our digital assets, and our financial condition and operating results may be harmed. فهاي هي القسم الأهم من 450 صفحة. هلا راح أقعد أقراها 450 صفحة على مدى الأسابيع القادمة. يس، هذا هو العمل الجاد اللي لازم واحد يعمله أحيانا لحتى يتأكد أنه هو استثماره جيد وبأيدي آمنة. هذول مصرياتكم يا جماعة. بس هي الأخبار فعلا مهمة وجيدة، وحكيت بالقسم الأول ليش، رجاء مشان التعب ومشان هيك عم أعطيكم معلومات قيمة وبعد بحث شديد. بليز حطوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب إذا ما عملتوا لي إياها. هاي أخبار حلوة. إذا مفكرين تشتروا محفظات، في عندي روابط بالصندوق الوصف لشغلات موجودة ضمن أمريكا. إذا فتحتوا وحطيتوا فيها $100 بيجيكم $10 ببلاش كمان، وهي روابط آمنة لمحفظات آمنة وشركات آمنة. أنا بستعملها بشكل خاص بنفسي كمان. واي شيء بدكم اياه حطوا لي اياه بالكومنت. هلا راح انزل فيديو باسرع وقت ممكن، وراح اجل الفيديوهات التانية اللي مصورها لغير ايام. يلا، عراسي حارتكم، سلامي.